في درسنا اليوم سوف نتحدث عن 2 فانكشن يتم استخدامها لتشفير البيانات. الفانكشن اللي يسمى md5 والفانكشن اللي يسمى sha1. من خلالها سوف تتمكن من تشفير البيانات التي يكون من نوع النصي، لأنك في بعض الأحيان قد ترغب بأن تقوم بتشفير البيانات بحيث الآخرين لا يمكنهم أن يقومون بفك تشفير تلك البيانات. في تلك الحالة يمكنك أن تقوم باستخدام أحد من الفانكشن التي سوف أقوم بشرح لكم بعد قليل. إذا كنت ما زلت لست مشتركا في قناتنا قم بالضغط على زر الاشتراك وقم بتشغيل زر الجرس، ولا تنسى إعجاب الفيديو وإضافة دائما تعليقات جميلة على الفيديو لكي يصلك أفضل دروس لتعلم البرمجة مجانا. الفانكشن اللي سوف نتحدث عنه يسمى md5 بالشكل التالي يتم إنشائه، والفانكشن الثاني يسمى sha1 يتم إنشائه بالشكل التالي. لنفترض لدينا variable على سبيل المثال سوف نسميها text يساوي، وأقوم بتحديد أي بيانات أرغب بتشفيرها. على سبيل المثال أرغب بتشفير البيانات التالية. من خلال أحد الفانكشن التالية يمكننا أن نقوم بتشفير البيانات التالية بحيث يصعب للآخرين من فك تشفير البيانات التي نقوم بتشفيرها. لنفترض أرغب بإنشاء variable آخر نسميها على سبيل المثال text md5 يساوي القيمة التي يقوم بها لنا الفانكشن التالي. ضمن هذا الأقواس نقوم بتحديد البيانات التي نرغب بتشفيرها. لنفترض أرغب بتشفير البيانات التالية. قم بتحديد بنفسك أي بيانات، أنت الحر في الاختيار. ولنفترض أرغب بعرض القيمة التي يقوم بعرض لنا الفانكشن التالي بعدما يقوم بتشفير البيانات التالية. لنشاهد النتيجة. مثل ما تشاهد قام بتشفير البيانات. بالنسبة للفانكشن التالي لنفترض لدينا variable سوف نسميها على سبيل المثال text sh1. قم بتحديد بنفسك الاسم variable وارغب بالتخزين ضمنها القيمة التي يقوم بها لنا الفانكشن التالي. هنا نقوم بتحديد أي بيانات نرغب بتشفيرها. لنفترض أرغب بتشفير القيمة التي يملكها الفاريبل التالي، ولاحقا أرغب بعرض القيمة التي يقوم بها لنا الفانكشن التالي بعدما يقوم بتشفير البيانات التالية. طبعا سوف أقوم أيضا بإنشاء عنصر بريك فقط لكي يبدأ البيانات بسطر جديد ولا يبقى في نفس السطر. مثل ما تشاهد قام بتشفير البيانات. لكي أكون صريحا معكم، عندما تقوم بتشفير البيانات عبر الفانكشن التالي سوف يكون من الصعب فك تشفير تلك البيانات. عندما تقوم بتشفيرها عبر الفانكشن التالي أيضا سوف يكون صعب، ولكن ليس مثل صعوبة الفانكشن التالي. إذا قمت ببحث في الجوجل على سبيل المثال decode sha1 سوف تجد بعض المواقع يمكن من خلالها بمحاولة فك تشفير البيانات المشفرة، ولكن سوف يتم فك تشفير البيانات بنسبة 1% أعتقد، ليس بالنسبة كبيرة. لنقوم ببحث على سبيل المثال الموقع التالي. سوف أقوم بوضع البيانات المشفرة لنشاهد هل سوف يقوم بفك تشفير أو لا. مثل ما تشاهد لم يتمكن من فك تشفير البيانات التالية. وبالنسبة لفك تشفير البيانات المشفرة من نوع md5 مثل ما تشاهد لم يتمكن من فك تشفيرها. طيب إذا قمت بتشفير بيانات سهلة على سبيل المثال أرغب بتشفير القيمة التالية على سبيل المثال test، تلك البيانات سوف يتم تشفيرها، وأرغب بمحاولة فك تشفير تلك البيانات. مثل ما تشاهد تمكن من فك تشفيرها. أراكم في الدرس القادم لكي نتعلم مزيد. إلى اللقاء.